هل تنصح في إحياء ليلة النصف من شعبان؟ أنا أنصح. يا جماعة الخير، هذا رأي جمهور الفقهاء. قبل ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول في الحديث الصحيح، صححه الألباني والأرناؤوط وهما من كبار علماء الحديث في هذا الزمان كما هو معروف، يقول فيه صلى الله عليه وآله وسلم: في ليلة النصف من شعبان يغفر الله لأهل الأرض إلا لمشرك أو مشاحن. يعني كأنه هذه فيها دعوة أيضا إلى استشراف هذه الليلة واستقبالها بالطاعات. يقول في رأي جمهور العلماء كما نقل في الموسوعة الفقهية الكويتية، جاء فيها: ذهب جمهور الفقهاء، ما في إجماع صحيح، ما في إجماع، لكن جمهور غالبية، ذهب جمهور الفقهاء إلى ندب إحياء ليلة النصف من شعبان. الإمام الشافعي ماذا يقول في الأم؟ قال الإمام الشافعي: وبلغنا أنه كان يقال إن الدعاء يستجاب في 5 ليال، وذكر منها وليلة النصف من شعبان. طيب شو رأي ابن تيمية في المسألة هذه؟ الإمام ابن تيمية يقول كما في مجموع الفتاوى: وأما ليلة النصف فقد روي في فضلها أحاديث وآثار، ونقل عن طائفة من السلف أنهم كانوا يصلون فيها، فصلاة الرجل فيها وحده قد تقدمه فيها سلف، يعني له فيها سلف مش بدعة، وله فيها حجة. طيب هل ننكر عليه يا شيخ الإسلام ابن تيمية؟ ننكر على من فعل ذلك؟ يقول رحمه الله: فلا ينكر مثل هذا. ما في داعي الإنكار يا جماعة الخير. موضع آخر يقول في الفتاوى الكبرى: وأما ليلة النصف من شعبان ففيها فضل، وكان في السلف من يصلي فيها، لكن الاجتماع فيها لإحيائها في المساجد بدعة. يعني تحييها بشكل عام في المساجد العامة بدعة. طيب لو واحد حاب يحييها يعني في جماعة خاصة، مش مساجد قدام الناس، مثلا في بيته مع أسرته، ما رأي ابن تيمية في المسألة هذه؟ يقول رحمه الله في الفتاوى الكبرى: إذا صلى الإنسان ليلة النصف وحده أو في جماعة خاصة كما كان يفعل طوائف من السلف فهو أحسن. فيا جماعة الخير، هذه فرصة. ينصح الحافظ ابن رجب الحنبلي في كتابه لطائف المعارف، يقول: فينبغي للمؤمن أن يتفرغ في تلك الليلة، يقصد ليلة النصف من شعبان، لذكر الله تعالى ودعائه بغفران الذنوب وستر العيوب وتفريج الكروب، وأن يقدم على ذلك التوبة، فإن الله يتوب فيها على من يتوب. فاستثمر هذه الليلة يا صديقي وأبشر يا طيب.